الحمد لله الواحد الأوحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله الذي أرسل إلى كافة الناس بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وقام بالحجة ودعا إلى الحق، وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولاً بتقوى الله عز وجل، فإن التقوى هي رأس كل حسنة وملاك كل عمل. فقد قال سيدنا علي رضي الله عنه عن التقوى وهو يحددها فقال: التقوى هي الخوف من الجليل، والعمل بالتنزيل، والقناعة بالقليل، والاستعداد ليوم الرحيل. وقال عليه الصلاة والسلام: التقوى هي أن يطاع فلا يعصى، وأن يذكر فلا يكفر، وأن يشكر فلا يكفر، وأن يذكر فلا ينسى. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. وأوصيكم ونفسي بالاعتصام بحبل الله والتمسك بشريعة الله، فقد قال الله تبارك وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. وأوصيكم ونفسي بالامتثال بما أمره الله ورسوله صلى الله عليه وسلم، وبالانتهاء عما نهى الله عنه ورسوله صلى الله عليه وسلم، فقد قال الله تبارك وتعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. أيها الإخوة المؤمنون، قال الله تبارك وتعالى: وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا. وعن ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوشك أن تداعى عليكم الأمم كما تداعى الأكلة على القصعة. قالوا: أو من قلة نحن يومئذ يا رسول الله؟ قال: لا، بل أنتم كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أيها الإخوة المؤمنون، إن هذا اليوم الذي نحن نجتاز به ونمر به إنما هو يوم عصيب شديد مكفهر جدا. إن في هذا الزمن نحن نشاهد بأم أعيننا أن الدنيا كلها وأن الأمم كلها في مشارق الأرض ومغاربها لا تزال تستهدف أمة واحدة، لا تزال تريد أن تجتمع عليها، ومن أهم أمانيها ومن أهم أحلامها أن تقضي على هذه الأمة بتاتا. وإن كان في هذه الدنيا وفي هذه البقعة من الأرض نشاهد أن كثيرا من الأمم تعيش بكل رفاهية وبكل شوق ورغبة وبدون أي ألم وبدون أي مواجهة أي تحديات، ولكن في جانب آخر الأمة الإسلامية إنما هي تواجه تحديات عظيمة جسامة، إنما هي تواجه تلك التحديات التي لا تزال تقبل على الأمة الإسلامية وهي فاغرة فاها، وهي تريد وتتمنى أن تبتلعها.
ولكن لماذا؟ لا بد لنا من أن نتدبر في هذه القضية وأن نغوص في قعر هذه القضية. لماذا أن هذه الأمم كلها تداعى على الأمة الإسلامية بأجمعها، وهذه الأمة الإسلامية لا تخرج من فتنة ولا تخرج من تحدية إلا وهي تدخل وتقع في قضية أخرى، وهي كما قال أحد من الأدباء فقال: لا يزال الرجل مقبلا ولا يزال في إقباله ما لم يعثر، فإذا عثر لج به العثار. فإن هذه الأمة الإسلامية كأنما هي قد تنحت وتجردت عن أهميتها وعن فضيلتها وعن تلك الخصيصة التي قد ذكرها الله تبارك وتعالى وذكرها النبي صلى الله عليه وسلم، وهي أن هذه الأمة إنما هي قد أخرجت للناس تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر. ولكن مع ذلك نحن نشاهد في هذه الأمة أن بعض الأفراد، أن بعض الأشخاص الذين هم كالشأمة في هذه الأمة، الذين هم كنموذج مثالي لهذه الأمة، إنما هم يقاومون ويدافعون عن تلك التحديات كلها بكل شجاعة وبكل قوة وبكل إقبال وبكل ما لديهم من قوة إيمانية ومن قوة روحية ومن قوة نفسية ومن قوة قرآنية وربانية. فهذا مما يدلنا أيها الإخوة المؤمنون، مهما تكن الأمم تقع على الأمة الإسلامية وتدبر المؤامرات ضد قضاء هذه الأمة الإسلامية، فإن شاء الله تبارك وتعالى وبإذن الله تبارك وتعالى إن هذه الأمم كلها سوف تكون هباء منثورا، فإنما هي لا تنجح في هدفها وفي غايتها إلا إذا كنا نحن تنازلنا عن هذه الشيمة وعن هذه الخصيصة التي أشار إليها سيدنا ومولانا وقائدنا حفظه الله ورعاه قبل عدة دقائق. فإنه قد أشارنا إلى أن لا بد لنا من أن نتخذ ببعض الإعدادات الضرورية اللازمة. لا بد لنا من أن نحلي أنفسنا نحن ونتحلى بتلك الإعدادات اللازمة التي هي إن شاء الله تبارك وتعالى تكون لنا ناجحة ومفلحة في مستقبل أيامها. الإعداد الأول هو الإعداد الإيماني، الإعداد الروحي، الإعداد النفسي، الإعداد المعنوي. ما معنى الإعداد المعنوي؟ فإنه أيضا قد استدل بالآية القرآنية، والله كان هذا الاستدلال قويا جدا، فإنه قد ذكر أمامنا تلك الآيات التي نزلت قبل 100 وقبل 14 قرنا، ولكن كأنما نحن نشاهد بنزول تلك الآيات على صدورنا. وهي كما قال سيدنا عمر رضي الله عنه حينما توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقال بعض الناس حتى سيدنا عمر رضي الله عنه إنه كان يقول وهو مسللا سيفه ويقول: من يقول إن محمدا مات فأنا أضرب عنقه. فهناك قام سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه على المنبر فقال: يا أيها الناس، من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله هو حي ولا يموت. ثم قرأ: وما محمد إلا رسول أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. فلما استمع إلى هذه الآية أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وعلى رأسهم سيدنا عمر الخطاب رضي الله عنه الذي كان القامع لأساس الكفار، فإنه قال: والله نحن قد تصورنا أن هذه الآية قد نزلت آنفا ونحن قد تناسينا عن هذه الآية.
فكذلك نحن قد استمعنا إلى تلك المستدلات القرآنية التي قد نطق بها لسان حضرتنا وشيخنا، فإنه قد استدل على القوة الإيمانية بقول الله تبارك وتعالى الذي قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا. هذه الكلمة لا تزال تكون رائجة وشائعة في أقطار الأرض كلها. نحن لا نزال نستمع إلى هذه الكلمة صباح مساء ليل نهار في قعر بيوتنا وفي الخارج وفي الأسواق وفي كل مكان. نحن نستمع إلى هذه الكلمة، وكل من الأمم الموجودة إنما هي تريد أن تهدد الأمة الإسلامية، وهي تقول اخشوا، ولكن لا بد لنا من أن نقول ونتأسى بتلك الكلمة فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. إذا كان نحن نؤمن بالله تبارك وتعالى، إذا كنا نؤمن بأن الله تبارك وتعالى هو الواحد الأوحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد، إذا كنا نؤمن بأن الله تبارك وتعالى هو حي لا يزال حيا قيوما في يده ملكوت كل شيء، فلماذا نخاف؟ فلماذا نخشى؟ من أين هذا الخوف؟ وقد ورد في الحديث الذي قد قرأت أمامكم آنفا، هناك حينما سأل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك النقص، لماذا الأمة تتداعى على الأمة الإسلامية، لماذا؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم يدخل في قلوبكم الوهن. فقال أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وما الوهن يا رسول الله؟ فقال حب الدنيا وكراهية الموت. فوالله هذه كلمة مهمة جدا، وهذه بشارة عظيمة جدا من قبل سيدنا ومولانا وحبيبنا وسندنا محمد صلى الله عليه وسلم، أن الوهن حينما دخل في أي أمة كانت وفي أي قوم كان فإنما هو يقضي على تلك الأمة بتاتا. فلا بد من أن نتجرد عن هذا النقص عن هذا المرض المؤلم جدا. فالشيء المهم الأول هو الإعداد الإيماني، والشيء الثاني هو الإعداد المادي. الإعداد المادي، ما معنى الإعداد المادي؟ الإعداد المادي أن نتحلى وأن نستعد بتلك الأهبات كلها التي لا بد منها في المقابلة والمدافعة والنضال والمقاتلة والمواجهة للتحديات كلها. فإذا كنا نحن قد جمعنا بين هاتين الصفتين كما كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم إنهم كانوا يجمعون بين هاتين الصفتين تماما، فكانوا رهبانا بالليل وفرسانا بالنهار. فإذا كنا نحن جمعنا بين هاتين الصفتين، وإذا كان كل واحد منا هو يحمل في إحدى يديه المصحف القرآني وفي أخراه السيف اللمعاني، فهذا مما يدلنا ويورثنا النجاح والفلاح والمستقبل البناء الوضاء إن شاء الله تبارك وتعالى، وما ذلك على الله بعزيز. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، ألا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا أيها الناس، إن الله تبارك وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة لقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون حيث قال مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا
مولانا محمد وعلى آله وصحبه ولا سيما على سيدنا أبي بكر الصديق صاحب رسول الله في الغار، وعلى سيدنا عمر الفاروق قامع أساس الكفار، وعلى سيدنا عثمان ذي النورين كامل الحياء والبقار، وعلى سيدنا علي المرتضى أسد الله الجبار رضي الله عنهم أجمعين، وعلى الإمامين الهمامين السيدين السعيدين الشهيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله عنهما، وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله عنها، وعلى عمي نبينا المكرمين بين الناس أبي عمارة حمزة وأبي الفضل العباس رضي الله عنهما، وعلى سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم شتت شمل الكفار والمشركين، اللهم مزق جمعهم وفل حدهم ونقض آلامهم وألق في قلوبهم الرعب والجبن، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر